اهود يقول له اهود على القلب بجفاك ماهات. الله ماهات. يتيلن ربينا بفرد ماهات. لزمته وقال هدني، قلت ما هد لا ما تحلف يمين تعود بيه. الله كيفك انت بعد تخيل. اي الح يقول الح على القلب ما يقبل ملاحة، على الكل على البلكون ما يوجد ملاحة، وهو مش على العنب شفي ملاحة. قلت حامض كذب غصبا عليه. الله ما اقدر. اي صدق. اي انت العايش. شلون ايام، شلون ايام ذي مضت حسنه، قعدنا وما طلع للجار. حسنه حسنه اذا سوى الزمان وياك. حسنه حسنه تقيد لا يجازيك برديه. الله بالك منه. اي مو تنغر. عشت ابو انت العايش وانت العايش. اكو زلمة بسوق الشيوخ. نعم. ما تزوجته. هو زنجيل، رجال وسط مو كبير كلش، زنجيل وعنده مالات وعنده ولد ثلاثة. اي هو مشتهي ياخذ يتزوج، بس ولده ما قاعد يقول له يساعدونه. ذاك اليوم عنده صديق يسولف له، قال له انا ما اريد مرة وولدي ما قاعد يحسون بيه. قال له راح اعطيك بيت ابو ذيه وحط برقه وحط عند راس ابنه، من يقعد الصبح يلقى الورقة. قال له شلون؟ قال له هاي كتب له. قال له ثقيل الحمل ما ينشال جنة. جنة. اموت ولا اظل بنوال. جنة. جنة. اطب للبيت موش البيت. جنة. جنة قبر مظلم يا خوت محيط بيه. الله الله الله. السلام عليكم، مشكور راعي البيت. صح لسانك. صح لسانك ابو سجاد. ممنون على البركة. بارك الله فيك.